الإنسان ما غرك بربك الكريم. سورة دي معرفش. الانفطار. الانفطار. تمام، شجعوها. فإذا جاءت الصاخة. عبسة. إيه؟ عبسة. سورة عبسة، شجعوها. طيب، إن للمتقين مفازا. معرفش. إيه؟ النبأ. نبأ، شجعوها. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول فصل. البروج. الطارق. طارق، شجعوها. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول رسول كريم. تكوير. تكوير، شجعوها. تكوير. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. سورة دي. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. قلم. خطأ.